قابلك وجه القمر، وعلى الأرض لما تحفري اهتز أغصان الشجر. أح يا شيطان، خليه يقول يا عبلة، إذني له وحياتك. كيف تقدر تقوم ما دام هو عبد شداد؟ أنا بده يكون عبد عبلة. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، لا يتكبر يا عبلة. كلهم الشعر يا عم كيدهم. قلبي قال لي عبلة راحت للعين. انظري هذا العقد من غنايم كسرى، ما له مكان الا على صدر غادة حسناء هيفاء دعجاء. علقيه هدية من عندي. هذا العقد لا يليق الا على صدرك انت يا ادعج يا ابلش يا اهلك. قولي ما تريدين، فلا يزيدني الا تعلقا بيك. مصيرك الي ومصيري اليك. والله لو خلت الدنيا من الرجال ما اخذك. روح على امك. هذا والله من عقود كسرى، يقدموا لك يا عمار هدية لتساعديها على الزواج من عبلة. متمردة عاصية ولا يقدر عليها غيرك. المرأة تقدر على المرأة، خاصة إن كانت مثل الأميرة سمية. الأميرة سمية؟ الأميرة سمية فخر نساء قبيلة بني زياد، والكلمة كلمتها والشورى شورتها. بالله لا تضيعي مسعاه ولا تخيبي رجاه. اطمن يا ابن العم، وحياة عيونك نجعلها جيلك خاضعة تقبل يديك. وانا اقبل رجليك. يا هند، عارفة ليش عبلة تتهرب من العرسان؟ والله ما أعرف، وهذا اللي محيرني. يا ويلي يا ويلي، هي وعنتر. يا فضيحتي يا فضيحتي، والله ما صدق. وليش ما تصدق؟ يا ما اختلت بعنتر في النهار والليل، ويا ما علمها ركوب الخيل، ويا ما اختلوا الاثنين عند العين، وياما وياما. ايش اقول؟ وبنات الحي ما يدرون ويقولون متكبرة متدللة، واحنا نخليهم في عماهم ما نقول على اللي صار حتى يبان الليل من النهار. والله لا نقول. كل اللي يتقال على عبلة كذب في كذب. والله صدق في صدق. امال ليش تهرب من العرسان؟ معذور. والله بعد اليوم ما احط يدي في يد عبلة ولا وجهي في وجهي. لا تكبر الفضيحة بالله عليكم، اسكتوا خبوا. هدية أميرنا مفرج ابن همام إلى عبلة. عقد من الآلهة البحرين لا يوجد منه اثنين. خذ يا ولدي أعطيه لعبلة. وإيش غيره؟ سوار كان في ذراع الملكة بلقيس. عبلة أحلى من بلقيس. خذ يا ولد أعطيه لعبلة. وإيش هذه؟ هذه 100 ثوب من ثياب اليمن المطرزة بالذهب والياقوت. لا تخاف، عبلة قاعدة لك. فلحت الملعونة سمية. أما كانت تخترع لها كذبة غير الكذبة؟ اللي تربح بيه العب بيه. عبلة تحب الشجعان، عريسكم شجاع؟ عريسنا وهاب نهاب ضراب رقاب. الكلمة بعد الشورة. وهذا يا عمرو
أنا أختك ما زلت بعزي وشرفي. لو الناس كلهم صدقوا هذا القول فأنت أول من يكذبهم. يا عمرو أنا عبلة. ولو كنت شريفة ليش ترفض الخطاب والعرسان؟ أنا أقتلك. إيش هذا يا عمرو؟ ما لها أختك؟ سلمت شرفنا العنتر. اخرس يا عبلة، من وين جبت هذا الكلام؟ كل الحي يتحدث عنك، كبارهم وصغارهم. لا يا غبي، هذا كلام واحدة دساسة. قولي له يا ناجية، مين هي؟ سمية، سمية ورب الكعبة. وعزة الله لأدبها وأقطع لسانها. هيا. اللي أذاع عن عبلة هذا الكلام البشع يستحق قطع رقبته بالسيف. أمال بر باليمين واقطع رقبتها. هي اللي زاعت وشاعت. حق يا سمية. سمية أشرف وأعلى مما تظن الناس. أما عبلة كذابة. هند خبري عمي عن اللي قال هذا الكلام. أنا لا أعرف. نعم تعرفين. لا أعرف. تعرفين. لا أعرف. لا أعرف. قولي. لا أعرف. قولي. لا أعرف. قري يا بنت عن اللي قال. قري. مولاتي سمية. اسمعي. اخرجي الى اهلك ولا تعودي الي. من اليوم تحل محلك مرتي زبيبة لانها اصعب منك واصغر. سامحيني يا اختي، احنا ظلمناكي. انتظر يا عمرو، اختك بريئه قدامي وقدامك، لكن لابد من اظهار براءتها قدام الناس. كلمه تسو تسير وتتسرع وتكبر وتتفرع ولا تنصد ولا تطرد. وكيف العمل؟ الناس قالوا خايفه من الزواج لان بيها عله، نزوجها ونقطع كلام الناس. يا عبله، عمارة مهما كان فهو منا وعلينا وأمير ابن أمير. لأجل خاطري اقبليه ولا ترديه. ها هي الهدايا ريتها بعينيك، ولا ينقصنا إلا كلمة من شفتيه. قل أهلي خليني أبشر بيها مولاي الأمير مفرج ابن همام. والله يا عرب، رد الكلمة عندي يا أخ العرب. عبلة عطينا فيها القول للي سبق بالطلب، ابن عمنا عمارة الزيادي. إيش؟ وعبلة وافقت. أمال ردنا هدايانا. ايش هي هداياكم؟ خادم من خدمنا يمر عروسه باحسن منها. روح لسيدك قل له عبلة اخذها عمارة الزيادي حام الديار اللي ما ينزل له جار ولا تنطفي له نار. روح. عرفناكم يا بني عبس ويا بني زياد. هيا. مبروك عليك عبلة. قررت لي الحزام شوي، زيد قراطين. يا ولد هات العطف. زيد العطر. كان عرسك يا ولدي يا عنتر. ما كنت احسب ان عبلة اللي كانت تتولى وتتدلى في حب عنتر تبات في احضان غيره. هذا لا يجوز، هذا لا يصير. وايش تعمل المسكينة؟ مضوا عامين وهي ترد كل خطيب. ولو يمضوا 20 عام حقها تبكي عليه بدل الدموع دم، حقها تظل بلا زواج العمر كله. ولكن ايش تقولي في النساء؟ كلهن خائنات غادرات. يا ولدي
هذا ما يجرى على كل الناس، لا على عبلة وحدها. يا أمي أنا ما أقدر أتفرج على عبلة تتبختر الليلة في ثياب العرس. أنا أقتل، أنا أضرب، أنا مفارق هذا الحي. أنا لعنة الله على النساء أجمعين. أنا مفارق هذا الحي. تعي معي، أنا نقلع لك عين وأنت تقلعي لي عين ونعيش عور إحنا الاثنين. حتى أنت يا جارية أنا سحقا لبنات حواء كلهم على حد سواء. كلهم يستعدوا للعرس وعبلة ما جهزت. إن كانت نايمة صحيها. أسرعي. ناشية ريت حلو، ريت صقر أبيض شرب من الحي وطار على كتفي وفرد جناحه علي وقال لي عنتر حي. أبشري أبشري والله عنتر حي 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 وزمانه جاي. شيبوب شيبوب من أنت؟ ضايع منك الطريق يا أخ العرب؟ ما تعرفني يا شيبوب؟ ها؟ أنا أخوك. ما زلت لا تعرفني؟ أنا عنتر أخوك. لا لا لا، أنت عفريت عنتر. لا يا شيبوب، أنا بروحي عنتر. وهذه ألا تعرفها؟ ها؟ هذه تميمة عبلة. عنتر أخي حي، عنتر أخي حي، يا بني عبس عنتر حي، عنتر حي، عنتر حي. يا قدرة الله، عنتر حي؟ ماني قادر أصدق. خبرني كيف نجيت. خبرني الساعة عن عبلة وكيف أصبحت وكيف صارت عبلة. خليني معاك أنت، تعال أقعد. قل لي كيف نجيت من الهلاك. إيش أقول لك، عناية الله نجتني وهذه التميمة. جاني دليل من أدلاء الربع الخراب. وصلني الأرض الملك النعمان. وشفت لك الجمال الحمر يا شيبوب، وعقلي فر من راسي وزيل الغرور إني أرجع بيها وحدي. يا
ولد انت وهو سوق النياق واتبعوني. اتبعوك وين يا معتوه؟ هادي نياق الملك النعمان. ولو تكون نياق انو شروان، قلت لكم سوق النياق واتبعوني. انت حسبتنا وحدنا؟ ورانا الوف من بيوت الملك النعمان يقطعوه. امسكوا هذا اللطفي. سوق النياق ولا تخالفوا امري. شيبوب كلام اللي قال الكترة تغلب الشجاعة. سقطت من فوق الحصان وغبت عن وجودي، وما أشعر إلا وأنا أسير بين يدين الملك النعمان. عبد من صعاليك البادية واتجرأ على حي النعمان؟ ما أنا بعبد، أنا عنتر بن شداد العبسي. نعم تكذب. عنتر ما هو لص، عنتر فارس وشاعر، شعرى يملى السهل والجبل. إذا كنت عنتر كما تقول سمع الملك شعرك. يا أيها الملك الذي راحته قامت مقام الغيث في أزمانه، يا قبلة القصاد، يا تاج العلا، يا بدر هذا العصر في إوانه، ملك إذا ما جال في يوم اللقاء وقف العدو محيرا في شانه. أحسن، ولماذا جئت تعتدي على أموالنا؟ أريد 1000 ناقة من النياق الحمر. أما يكفيك 10 ولا 50 ولا 100؟ عمي مالك طالب 1000 ناقة مهرا لبنته. بنته عبلة؟ نعم عبلة. فمن أجل عبلة ترمي روحك في المهالك؟ لابد أنها بارعة الحسن، فائقة الجمال. وعبيله هيفاء القوام كأنها فلك مشرعة على الأمواج. حلوا جيود عنتر بن شداد. خلوا عنكم. تعال اجلس معي يا عنتر. وقال للنعمان كل ما عندنا من نياق حمر ملك يديك، اما اريدك تقعد عندي عام ولا عامين تعاوني على محاربة عدوي. ومروا العامين، وفى النعمان بوعده واعطاني ما كنت اريده اكثر. وهذه قصتي من ذهابي إلى إيابي. كلكم هنا من صغيركم إلى كبيركم. وينها عبلة تأخذ مهرها؟ وينها يا شيبوب؟ قولي له يا أمي